Hey guys، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم هاد la vidéo بغيت ندير لكم هكا girls talk kinda but Q&A at the same time. خليت لكم المرة اللي فاتت في انستغرام، by the way ما كنتو ما مفولوينيش في انستغرام، ها هو الانستغرام ديالي تا هو سميتو simply هبه، go follow me there باش هكا نبقاو نهضروا مرة مره. علاش فاش كنغبر عليكم هنا راني ما غابراش في انستغرام، so follow me تما. المهم ما عليناش، نبداو في la vidéo. اليوم غادي ندير لكم Q&A/girls talk. مع شحال من سيمانه هذه خليت لكم في story، قلت لكم خليو لي التساؤلات ديالكم او المواضيع اللي تبغوني نهضر عليهم هكا في يوتيوب، وخليتوا لي بزاف بزاف تساؤلات. ما عرفتش الصراحة واش نقدر نجاوب عليهم كاملين اليوم في هذا الفيديو. نقدر ندير لكم جزئين، نجاوب هكا على واحد مجموعة ديال التساؤلات في هذا الفيديو، وندير لكم هكا follow up vidéo من بعد. تساؤلات ولكن فيهم نهضر بزاف، يعني سؤال واحد غنهضر فيه شحال. ما غاديش نجاوب هكا بالزربه على الاسئلة وندوز، غنديرو هكا kinda like girls talk. و by the way انا وليت كنوقف هكا باش نصور، احسن ليا على نجلس. فاش كنجلس كنولي دايرة كنولي نبان لكم في الفيديو دايبه. ما غاديش نطول عليكم بزاف في ال intro. ما تنساوش subscribe، like la vidéo، وفعلوا جرس. فعلوا جرس راه يوتيوب غيسطيني، ما كيطلعش الفيديو ديالي للناس اللي مسبسكرايبين عندي، so please فعلوا جرس. ومرة مرة دخلوا ضربوا طليله في القناة واش حطيت شي فيديو جديد، حيت هاد يوتيوب ولا تيدير معايا القوالب. تاو هكا مرة مرة ديروا like comment باش تطلعوا شوية التفاعل في القناة، باش هاد يوتيوب يرجع يطلع الفيديوهات ديالي للناس. هادشي اللي كاين، حيت فاش كنغبر كنلاحظ باللي engagement ديالي كيطيح، يوتيوب بحال كيعاقبني علاش غبرت عليه. المهم هذا هو المشكل ديالي مع يوتيوب. Let's start بال questions ديالكم، الاسئلة ديالكم، المواضيع اللي لقيتوا ليا نهضر فيها. غادي نبدا لكم باول تساؤل. اول سؤال، كيفاش دايرة الحياة في المانيا وكيفاش تقدروا تلقاو خدمة ب l'anglais؟ باش شي واحد ما يكونش كيتفرج من الخدمة اللي خدامه فيها دابا، باش نهضر لكم باللي راني كنحاول نلقى خدمة ولكن ما لقيتش. Anyways غادي نقول لكم الحياة في المانيا كي دايرة. الحياة في المانيا calme بزاف، يعني very chill. الناس هنايا focused على العائلة ديالهم، كيبقوا يكون الناس خارجين مع ولادهم، تيديروا بيسيكليت، كيتمشاو، يعني slow life. هنايا slow life، الناس عايشين مع عائلاتهم، كيخرجوا groupe ديال الصحاب صغارين، شوية reserved. تقدر بعض الناس تجيهم مملة. انا كانت جاتني مملة صراحة المرة الاولى فاش جيت المانيا، فاش درت stage، حيت كنت بوحدي. Bien sûr فاش كتكون بوحدك راه غيجيك الملل، صعيب باش ديك الصحاب هنايا، surtout ما عندكش اللغة، صعيب انك تلقى الناس international. ما كنتيش في مدينة كبيرة بحال مثلا برلين ولا شي مدينة كبيرة هكا هامبورغ ولا هذا، غتلقى فيها foreigners وتقدر دير community ديالك. Mais مثلا حنايا في مدينة صغيرة وفي الجنوب ديال المانيا، so ما كاينينش بزاف ال foreigners بحال مشيتو لبرلين وهذا. انك كيفاش غادي دير تعرف على هاد الناس ال foreigners؟ خصك ضروري تلقى شي soit event، soit ما عرفتش صراحة. قولوا لي في les commentaires كيفاش الناس اللي ساكنين هنايا كيفاش كتقدروا ديروا friends. هذا هو المشكل اللي كاين في المانيا، صعيب انك دير friends من غير كنتي في university او لا شي هكا شي بلاصة فيها ال community ديال الناس foreigners، حيت les Allemands شوية صعيب انك تدخل معاهم في علاقات، شوية reserved، ما غاديش نكذبوا. هما كيبغيو يدوزوا الوقت مع عائلتهم، صحابهم اللي معرفين عليهم من ابتدائي، donc صعيب انك تدخل معاهم شوية في ال community ديالهم. ولكن الا درتي هكا community ديالك مع صحابك تا هما اللي بحالك هنايا expats وداك الشيء كامل، ما غاديش يكون ملل بحال كنتو بوحدكم. بحال دابا ما جانيش الملل حيت جيت ساكنة مع راجلي وكنخرجوا ensemble، كنديروا كلشي ensemble، donc ما كاينش داك الملل. ما غاديش تكون تجربه بحال شي واحد جاي يسكن بوحدو هنايا. الا جيتي تسكن بوحدك هنايا تقدر تجيك مملة. راجلي براسو he's like زعما هو واحد الانسان اللي اجتماعي بزاف، تيعرف كيفاش يهضر مع الناس، تيعرف يجمع وداك الشيء، و still ما عندوش صحابو المان like كاينين عنده صحابو ولكن تا هما ناس بحالو اللي جاو هنا ك expats. المهم حيت هو ساكن هنايا اكثر مني انا bien sûr، شحال من عام هو ساكن هنا، كنلاحظ القضية كي دايرة. داكشي علاش درت لكم هذا الاستنتاج هنايا، حيت كنلاحظ ال situation ديالو هو هنا شحال 4 سنين هو هنا، يلا عنده صحابو اللي تواركه بحالو او لا some other expats تا هما بحالو اللي كيهضروا ب l'anglais، surtout الا ما عندكش الالمانية. Anyways هذا هو الانطباع ديالي حد الان الالمانيا، حيت صراحة مازال ما عشت فيها بزاف، لهذا كنعطيكم شي حكم عليها détaillé حتى نقدر نزيد فيها شحال من عام عاد نقدر نقول لكم عليها الراي الصريح. النمط ديال العيش مبدل. تركيا كلشي كيبقى حال حتى 12 الليل وحده الصباح، اي resto هذا بغيتي تمشي ليه كتلقى حال. Les cafés تا هما هنا لا، هنا بزاف les cafés في ال week-end كيسدو مع 6، les malls كيسدو مع 8، les malls وداكشي ما كيبقاوش حاليا حتى 11 الليل 10 الليل بحال في تركيا. الا بغيتو تخرجوا في الليل كاين فقط الحياة الليلية، يعني les bars و les clubs وداكشي هما كيكونوا حاليا في الليل. تقول لي نمشي كافي في العشية ولا في الليل ولا نخرجوا هكا تلاقاو مع صحاب نمشيو كافي نشربوا عصير ولا هذا، ما تلقاوش فين تجلسوا. باش تلقاو خدمة ب l'anglais صعيب، صعيب بزاف صراحة. دفعت شحال من حاجة. وكنقلب زعما في les offres داكشي، كنشوف كنلقى كلشي تيطلبوا لك الالمانيه. بصراحة لقيتها صعيبه، vraiment صعيبه. داكشي علاش باقا خدامه في خدمتي القديمه، حيت ما لقيتش هنايا شي حاجه، ما لقيتش البديل. هذا هو الواقع المر هنايا، خاصك اللغه. يعني واخا تكون الخدمة اصلا اللي غدير ما فيهاش الالمانيه، يعني غتكون انت شي international business، شي حاجة شي international marketing content، شي تخربيقه بحال هكا، still كيطلبوك الالمانيه. كيبغيو اللغة ديالهم، شوية متعصبين اللغة ديالهم. واخا تكون عندك رمت اللغات، الا ما عندكش الالمانية راك ما ساوي والو. النصيحة اللي نعطيكم قبل لا كنتو كتبلانيو انكم تجيو لهنايا، سواء بتجمع عائلي، سواء بخدمه، سواء بقرايه، سواء باي حاجه، قراو اللغه، ديروا des cours قبل، حيت الفيزا راه كتعطل. donc هذا هو الغلط اللي درت انا، ما بديتش اللغة في تركيا. ولكن صراحة نقول لكم علاش انا ما درتش la langue في تركيا، حيت les centres غادي نمشي نقرا الالمانية بتركيا. واش انا هذا راه تسطيع، بغيتو مخي تبلوكا، كيفاش غندير لها نقرا الالمانية بالتركيه؟ هي الرابعه، باش تعلم لغة خامسة هي بلغتك الرابعه، راه داكشي علاش ما درتهاش. so المهم كان عليا صراحة نقلب على شي solution ندير هكا، واخا des cours en ligne في ال week-end، باش هكا شوية ن avancer في اللغة قبل ما نجي هنايا. هذا هو الخطا اللي درت، وتعلموا من الخطا ديالي. اي واحد كيبلاني انه يمشي شي دولة ماشي غير المانيا، حتى كنتو باغي تمشيو لتركيا ومبلاني انكم تجلسوا في تركيا، اولا مبلاني تجلسوا في هولندا، دير les cours، قراها، سوا غادي طاليان، سوا غادي اسبانيول، اي حاجه، قراو اللغة قبل ما تمشيو. it will make your life 100 times better، يعني تحسن الحياة ديالكم 100 مره. قراو اللغة واستافدوا من الغلط ديالي. don't be like هبه. جاني واحد السؤال واحد اخر: كيفاش كنتي كت postuler الخدامي في تركيا؟ في تركيا لاحظت بلي خدامي بزاف كي hire يو الناس اولا كيخدموا الناس من LinkedIn. so اللي نصحكم به هو LinkedIn. ديروا LinkedIn، عمروا ال profil ديالكم، كتبوا كاع les informations، كاع les expériences اللي عندكم، كتبوهم مزيان، خدموا keywords. المهم راه كاينين بزاف فيديوهات كيهضروا على المواضيع ديال ال CVs، كيفاش ت optimiser يو، كيفاش تهضروا على l'expérience ديالكم، كيفاش تعرفوا تبيعوا راسكم ال recruiters. so عمروا ال profil ديالكم في LinkedIn. الا كنتو ما خدامينش، ديروا ديك اللعيبة ديال open to work، بداو ت postuler يو، postuler يو اكثر ما قديتو، postuler يو، قلبوا على الخدامين اللي كيبغيو هكا les langues، international trade، هكا clients، export، مهم service client، بلايص اللي غتعرفوا غيحتاجوا language skill ديالكم. هذه غيكون عندكم more chances انكم تخدموا في تركيا. هنايا it doesn't apply، خاص تكون عندك الالمانيه. خدامي ديالي بجوج في تركيا لقيتهم في LinkedIn. وخدمه ديالي الاولى اللي كانت هي stage، قلت لكم في الفيديوهات قبل، مشيت ب AIESEC stage ديال عام، وموراها الخدامي اللي لقيت من بعد، دوك جوج خدامي اللي خدمت فيهم في LinkedIn. سولتني واحد البنيته حتى هي، قالت لي شي تطبيقات اخرين les stages من غير AIESEC. مهم هو AIESEC باش زوين، عارفينك انك foreigner وعارفينك جاي من دولة اخرى، حيت ال concept ديال AIESEC انهم يجيبوا foreigners من شي بلاد يمشيو يديروا stage في شي بلاد اخرى. donc هذا كاين، يعني عارفين هذا ال concept وعارفين انهم خصهم ي apply يو لكم الفيزا وعارفين داك ال process كامل. نقدر نقول لكم LinkedIn حتى هما فيهم les stages. هنايا كنلقى بزاف les stages، surtout في المانيا كاينين بزاف les stages، Werkstudent، يعني الا كنتو كتقراو هنايا كاينين les stages في LinkedIn. كاين des programmes هكا ديال graduate programs كتلقاهم في LinkedIn. donc حتى LinkedIn تقدروا تلقاو فيه des stages. ما نقدرش نعطيكم شي site اخر اللي ما مجرباش. وحده سولاتني على ال télétravail، avantages inconvénients. les avantages هو انك تنقص عليك الوقت ديال ال commute، اولا باش توجد في الصباح باش تخرج، عندك واحد الساعة ولا ساعتين اللي كدوزها. انا بعدا كنت كندوز ساعتين باش كنفيق بشوية عليا، خصني نشرب قهوتي، خصني ندير شي موسيقى هكا calme، نجلس حتى كنفيق على خاطري، عاد كنوض نتوجد، ندير skin care ديالي، نقاد شعري، نقلب على ال outfit، ندير المكياج، عاد نجمع غدايا، عاد كنخرج من الدار. donc كنفيق ساعتين قبل باش يلاه نجي مع الوقت. نقص عليكم هذا الوقت ديال التوجاد، هو باش زوين télétravail، يعني زايد عندك واحد السويعه ديال النعاس ولا نص ساعة في الصباح. انا كيعجبني نفيق، نجمع شوية الدار، نصايب فطوري، نشرب قهوتي، عاد نبدا الخدمه. ما كنديرش مكياج فاش كنكون خدام الدار. هذه another avantage، هو انكم ما تحتاجوش ديروا مكياج، تقدروا ديروا نضاضر، الكاميرا كتغطي على العيوب بزاف. كندير skin care ديالي ويكون شعري مقاد وندير نضاضر وانا حاله الكاميرا، ماشي مشكل. غداتك كتوجدها في دارك مع ديك 12 اللي عندك pause déj، كدير شي حاجة هكا vite fait تاكلها، تقدر توجد ماكلتك، تقدر تشقى، يعني انت خدام وتنوض دير ماكينة الصابون تغسل ولا دير مواعن تخشيهم في la machine تغسلو. donc كتقدر دارك ما كتوليش مرونة بزاف بحال كنتي كتخرج تخدم برا وعاد تجي عاد تبدا تشقى. الدار كتبقى شوية مجموعه، راه مرا كتبقى ليا شي 10 دقائق عندي pause، كنوض ندير l'aspirateur ولا نجمع شي روينه ولا شي حاجه. donc هذا تا هو avantage. les inconvénients، بالكم les inconvénients، كتخدم اكثر من انك الا خدمتي في office. office كتمشي كتبان راك خدام، وقتك كتدخل معاه، كتسالي وقيتك كتخرج. في الدار لا، في الدار الا ما حبستيش راسك ما كتحبسش. مثلا كتبقى تقول انا نزيد غير هاد la tâche نحيدها. انا نزيد غير هذه، ما تبقاش الغدا، كتلقى راسك مسالي خدمة حتى 8 الليل. So هذا هو المشكل ديال ال télétravail. مثلا الا كنتو ما دايرينش هكا واحد l'espace فين خدامين، انا داكشي علاش درت بيرو وقاديتو هكا باش يكون عندي واحد البلاصة مفرقه على الخدمه، ما بين الخدمة وما بين ال chilling، ما بين الناموسيه ولا ما بين فوتويات وداكشي. ما كنبغيش نخلطهم، حيت خلطتهم ما كيبقاش عندكم ديك la différence. تقدرش، soit ما كتقدرش تركز في خدمتك مزيان، soit ما كيجيكش النعاس في الليل، كتبقى جالس متكي في الناموسيه، ما كيجيكش النعاس حيت ولفتي انك تخدم من الناموسيه. نعطيكم نصيحة انكم فرقوا l'espace ديال ال travail ديالكم مع l'espace ديال ال chilling. المهم بلاصة فين كتجلسوا فيها وتساراحوا وداكشي ما تكونش هي البلاصة فين كتجلسوا تخدموا، باش هكا يبقى عندكم واحد ال rythme منظم. الا كانت عندكم possibilité انكم تمشيو مرة مرة لل office، سيروا باش تبانوا، يعني تبانوا راكم خدامين ويعقلوا ويعرفوكم، يعني for visibility. كون كتبان ال manager ديالك. عرفتوا بحال دابا les classes، الا كنتو ما كتدخلوش ال classe وما كيعقلش عليكم الاستاذ ما كيعرفكمش، اما الا كان ديما كيشوفكم واخا ما تكونش كتجيب مزيان يعقل عليك، يقدر يدير معاك مزيان في شحال من حاجه. inconvénient واحد اخر هو it's kinda lonely. ماشي بحال في ال office، هكا كاينين الناس كتجمع، كتاخذوا هكا واحد ال pause café، كتخرج قدام. كنا كنخرجوا قدام الخدمه، كناخذوا هكا، الناس اللي كيكميو كيديروا smoking break، حنا كناخذوا التي ديالنا، كنخرجوا نبقاو مجمعين هكا، الضحك، التقشاب وداك الشيء، كيكون جو زوين. اما خدام في الدار كتبقى خدام عند PC، كتنوض ما كتهضر مع حتى حد، الا هضرتي كتهضر في الخدمه، calls كيكون عندك على الخدمه. ماشي بحال مثلا في office كتجي كتجلس حدا شي حد، سلام، هذا تهضر معاه وتجمع وداك الشيء. donc kinda الا كنتي اجتماعي ما غاديش يعجبك خدمة من الدار، حيت vraiment it's isolating و it's lonely صراحه. ملي جيت هنايا، كون كنت خدامه ماشي خدمة في ال office غادي ندير friends على الاقل. في تركيا كاع les amis اللي عندي كلهم درتهم من الخدمة تقريبا، سواء من مودانيسا سواء من انسايدر اللي خدامه فيه، كاع les amis ديالي كلهم من الخدمه. هنايا ما كانت عندي ديك الفرصه، داكشي علاش ما عنديش really friends هنايا بسبب خدمة من الدار. الانسان الوحيد اللي كنهضر معاه في نهاري هو راجلي ولا عائلتي هكا اونلاين. هذا نختموا لكم les avantages وال inconvénients ديال télétravail وكيفاش توافقوا ما بين balance ما بين personal life وخدمه. donc ça dépend على خدمتكم، صراحة صعيبه، ولكن نتوما خصكم تاخذوا la décision انكم تفرقوا ما بين خدمه، ما تبقاوش تهضروا، ماشي تساليو خدمة وتخرجوا مع your friends وتبقاو تهضروا على الخدمه. هذه راه ما كديروش balance، يعني كتبقاو ديما 24/7 انك تهضر في الخدمه. هذه ما تعجبنيش. انا هكا وليت كنحاول انني ما نبقاش نهضر على خدمة بزاف، نسالي خدمه، صافي سدينا، ما نهضرش عليها، ما نفكرش فيها، ندير شي حاجة اخرى، find hobbies. انا مثلا هذا هو ال hobby ديالي، كنفكر في يوتيوب اكثر ما كنفكر في الخدمة مثلا في وقت الفراغ ديالي. لقاو شي hobby اللي تشغلكم على الخدمه، ما تفكروش في خدمة 24 ساعة على 24 باش ما يجيكمش burn out، باش ما طلعش لكم خدمة في الراس. حتى الا كان عندكم friends من الخدمه، ما تهضروش ديما المواضيع ديالكم يكونوا على الخدمه، هضروا على شي حاجة اخرى، I don't know، find hobbies. ما تخرجيش انت كاع مع صحاب ديال الخدمه. some friends اللي كتخرجوا مثلا ديروا activities ديال sport، ديروا picnics، تمشيو للبحر، whatever. حاولوا انكم تخرجوا من داك الجو ديال الخدمة في ال week-end، مور الخدمة في العشيه، بدلوا الجو. هذا هو كيفاش ديروا balance ما بين personal life و professional life. واحد البنت سولاتني شنو هما احسن products، skin care products اللي فايته جربتي. هذا الجواب غادي ندير عليه فيديو مفصل، حيت عندي صراحة جربت بزاف ديال skin care وعندي quelques favoris وعندي quelques trucs اللي جاوني ما داروا حتى شي حاجه. بغيت ندير لكم هكا شي فيديو مفصل على ال skin care، نهضر لكم على كل produit اش كيدير و skin care routine ديالي، شنو احسن produit تعجبوني، شنو ما عجبنيش. المهم قولي لي واش تكونوا interested في this kind of video، نهضر لكم just على skin care، حيت هنا اللي جيت نهضر لكم وسط هذا الفيديو على skin care غادي يخرجوا بزاف على الموضوع وغادي نطول الفيديو بزاف، غادي نخلي هذا الموضوع لشي فيديو اخر. واحد البنت هي سولاتني عاودي لنا كيفاش لقيتي خدمة في المانيا. بنات اللي ما عارفينش، راني ما خداماش في المانيا، راني باقا خدامه مع الشركة ديالي اللي كنت خدامه فيها في تركيا، باقا خدامه معاهم en télétravail. عندهم حتى هما شركة ديالهم هنايا في المانيا، ولكن باقا خدامه خدمتي اللي كنت خدامه نيت في تركيا. مازال ما لقيتش خدمة هنايا، وهاد الساعة مازال ما جابش الله. العيشة تما واش عجباتك؟ صراحة عجباتني، it's so chill، ما كتحسش بداك stress ديال ديما تابعك شي حاجة بحال في اسطنبول. بغيتي تخرج نص ساعة ربع ساعة كتوصل للبلايص اللي بغيتي توصل ليهم، ماشي بحال في تركيا. غير في اسطنبول بوحدها بغيتي تمشي غير دير كافي في شي قنت خصك ساعه، ساعة ونص باش توصل للبلاصه. So هنايا الا مشيتي ساعة ونص كتوصل لمدينة اخرى. هذه حاجة زوينة عجبتني. كيعجبني انا ال esthétique ديال المانيا، هكا دوك الديور صغيورين، vibe اوروبية 100%، بزاف ما يدار. عجبني ال prices compared. تركيا، رخيصة على تركيا، shopping عندهم زوين بزاف، les marques اللي ما كاينينش في تركيا كاينين هنايا، الثمن ناقص، ما كيخصنيش نفكر بزاف باش نشري شي حاجة بحال في تركيا. تركيا صراحة ولات غالية بزاف، حتى grocery shopping هنايا جاني رخص من تركيا، transport، بزاف الحوايج جاني رخص من تركيا. surtout في الاعوام الاخيرة ما بقيتش حامله صراحة نعيش في تركيا، حيت ال salaire ديالك كيمشي في والو. مازال هنايا نقول لكم الكرا اللي غالي، ولكن حتى تركيا راه ولا فيها الكرا غالي، يعني minimum كتلقى 30,000 تالي l'appartement، راه نفس الثمن اللي هنايا، شي différence اللي واو. عجبتني المعيشة هنايا وجاتني احسن من تركيا، ما كنتوحش داك stress وال transport والزحام، فين ما خرجتي كاين الزحام، بنادم هكا في المترو. في احسن مدينة للعيش في المانيا ما غاديش نقدر نحكم عليكم، ولكن كنسمع بلي برلين is really fun وزوينه هكا الناس les étrangers يعيشوا فيها، ما نعرف. ثاني كاين واحد l'inconvénient في برلين، هي انها بعيدة في الفوق جات، والجو ديما باردة. هذه واحد الحاجة اللي كتخليك تفكر، حيت هنايا في هاد الجهة فين ساكنين الجو زوين، ماشي بحال الشمال ديال المانيا. وعاد كاين واحد l'inconvénient واحد اخر، يجينا في واحد المدينة اللي قريبه شوية للحدود، تقدر تمشي لفرنسا easily train، نقدروا نمشيو لستراسبورغ، كتقدر تمشي لسويسرا حتى هي بال train قريبه، براغ مشينا في ال car ما بعيداش بزاف، اوستريا حتى هي، النمسا حتى هي قريبه. donc هذا الموقع اللي جينا فيه عجبني، حيت سهل انك تسافر. المدن اللي في الشمال هما قرابين شوية لل Nordic countries، which صراحة I'm not very interested نسافر لهم، داكشي ماشي من الدول اللي نحماق نسافر لهم. انا تعجبني فرنسا، طاليان، سبليون، دوك الدول اللي تحت. الدول اللي الفوق البرد بزاف. جاني واحد السؤال واحد اخر على la reconversion او la career switch. انا كنت خدامه marketing، donc كنت من marketing دزت ال IT، which is صداع الراس، vraiment صداع الراس. ندمت علاش درت la reconversion ولا لا؟ ما ندمتش صراحه، تعلمت بزاف الحوايج. الحاجة اللي عجباتني من هذا ال switch اللي درت هو انني تعلمت بزاف الحوايج وكنحس براسي عندي skills اللي valuable. conversion هي انكم تبداو من الصفر. مشيت من الخدمة اللي كنت دايرة قبل دزت ال IT، كان بديت من الصفر، كان خصني ندير onboarding فيه 3 شهور. donc ديك 3 شهور كاملة كاينه كتعلموا بحال فيها formation، كتعلموا كاع داكشي تكنيك على ال produit. ضروري les formations، les formations، les formations كاع الوقت، حتى باش تبداو خدمه. مرة مرة كانوا كيديروا لنا trainings هكا، product training، عندنا base de données فيها كاع ال trainings ديال les produits. donc غادي خصكم ديروا في راسكم الا بغيتو ديروا conversion professionnelle غادي تتعلموا بزاف، غادي خصكم تعطيو الوقت انكم تتعلموا بزاف، يكون عندكم الخاطر انكم تتعلموا، تقلبوا، تسولوا، تفرجوا في training، ديروا des formations. خص تكونوا vraiment عندكم ديك ال ability وباغيين تعلموا. ما سهلاش صراحه، في الاول، العام الاول ديالي I struggled، كنلقى راسي كنقول انا ما فاهمه حتى حاجة في هادشي، ما كنفهم والو. بغيت نفهم شي حاجة خصني نسول 10,000 سؤال، خصني نقلب في 10,000 page، ندير بزاف les recherches، خصني ندير بزاف l'effort باش نفهم شي حاجه. ولكن دابا من بعد عامين كنعرف بزاف الحوايج، ما تالفاش بحال ملي كما كنت في الاول. خصكم تعطيو وقت الا بغيتو ديروا هكا reconversion professionnelle، خصكم تعطيو وقت تعلموا la formation، وتكون عندكم formation هكا continue، ديما تفرجوا في training، ديما تقلبوا، ديما la recherche، documentation تقلبوا فيها بزاف. donc ديروا في بالكم غتعلموا، يعني خصكم تعلموا بزاف الحوايج وخصكم تكونوا باغيين تعلموا. الا ما فيك ما يتعلم وباغي شي حاجة déjà كتعرف ديرها، it's not for you، غتجيك صعيبة وغيطلع لك الدم و you will give up. لكن it's rewarding صراحه، انا كنحس براسي تعلمت شحال من حاجة وكنحس براسي يعني عندي more valuable skills، حيت دابا راكم عارفين ال IT sector هو اللي عليه كلشي دابا، بزاف الشركات كيبغيو هكا IT knowledge. صراحة ما ندمت على هذا الاختيار وعجبني صراحه، بغيت نكمل في هذا ال domaine، بغيت نزيد نتعلم more technical skills. هادشي اللي نقول لكم عليه. alors كيفاش ديروا تلقاو خدمة خارج المغرب؟ ما غاديش نقدر نعطيكم شي جواب هكا اللي يفيدكم بزاف، حيت انا صراحة بزاف اللي كنعرفهم اصلا مشاو بهاد الطريقه، كديروا AIESEC، تتقلبوا على stage برا، سواء كتكملوا في ديك الشركة اللي درتو فيها stage، سواء كتقلبوا en parallèle قبل ما تساليو stage ديالكم تقلبوا على فين تخدموا après. donc هذه اسهل طريقه انا جاتني، تمشيو déjà عندكم شي stage ولا شي offre من برا المغرب ومن بعد تشوفوا فين تجلسوا. الا رجعت بالزمن اللور ونقول لكم انا صراحة نقدر نخرج من المغرب ونمشي نيشان شي بلاد ما عارفه فيها والو وما عنديش خدمه، ما عنديش offre، ما والو، نمشي نبدا نقلب تما، I wouldn't do it، حيت غادي تخسروا فلوس بزاف، غيخصكم فلوس بزاف، غتخسروا بزاف الاعصاب و it's more stressful، حيت ما عندكم حتى شي حاجه، يعني خصكم تلقاو خدمه. imagine تكون more stressful حيت ما عندكم والو، خصكم ضروري تلقاو خدمة ولا غترجعوا فحالكم. واحد الحمل كبير. كنتو بادين déjà في ال carrière ديالكم، حاولوا انكم تبداو هكا تبوستوليو خدامي قبل ما تمشيو لديك البلاد اللي باغيين تمشيو ليها، تمشيو déjà ب offre. انا ماشي من النوع اللي نقدر نمشي شي بلاد ونجلس فيها بلا ما تكون عندي offre ولا شي حاجة déjà مبلانيا، حيت غنحس براسي unsafe. غتخسروا فلوس، يا ربحه يا ذبحه. هذا هو الراي ديالي الشخصي. What did you learn in Germany so far؟ صراحة والو. كذب عليكم، مازال ما كنديرش effort انني نقرا الالمانيه، حيت باقا خدامه اونلاين، كنبقى جالسة غير في الدار، donc ما كنخرجش، ما عنديش احتكاك بزاف مع الناس هنايا اولا مع الحياة اليومية ديالهم بزاف. donc كما قلت لكم، خدمة من الدار شوية isolating، يعني كتبقى جالس واحد القوقعة ديالك، خدام خدمتك، كتهضر مع الناس اللي معاك في الشركة اللي تا هما ريموت، او ما عنديش كاع اتصال تقريبا مع يعني الحياة هنايا بزاف، من غير فاش كنخرج هكا نمشي لل mall، grocery shopping، نمشي la salle. هذا هو الاحتكاك اللي عندي مع العالم الخارجي هنايا، هادشي اللي كندير. يعني ما غاديش نقول لكم تعلمت شي حاجة ولا تاقلمت مع هنايا بزاف. جاني واحد السؤال عاوتاني على تجربتك مع البروتين وعلاش ما عاودتيه. هذا الشيء هنايا اللي باقي هنا باقي فيه البروتين، so you can see it's shiny، it's nice. هنايا الشعر تيتنفخ حيت ما فيهش البروتين، donc كنبقى نعاود فيه بال lisseur باش ينزل، حيت انا شعري bouclé. علاش ما عاودتوش؟ حيت فدوه ما كايناش هنا. فاش مشيت للمغرب المرة اللي فاتت ما كانش عندي الوقت اني نديرو. كنفكر صراحة انني نعاودو بروتين. اذا كنتو كيعجبكم داك ال look ديال الشعر نازل lisse ونازل يعجبكم. انا صراحة تيعجبني هكا يكون عندي شوية volume هنايا، ولاحظت بلي داك ال volume تيجيني حيت شعري bouclé، وفاش كنصايبو كيبقى منفوخ شويه، donc هاد ال look تيعجبني، داكشي علاش ما عاودتوش مازال. وكنفكر انني maybe نسويتشي شعري، نرجع ندير curly hair، حيت كان كيعجبني هكا نبوكلي شعري، surtout في الصيف كان كيجي زوين وكيهنيني، كنخرج من الدوش كنبوكلي وكنخرج. داكشي علاش كنحاول soit انني ندير ديك switch، soit غيطلع ليا الدم وغنمشي نعاودو المرة الجاية فاش نمشي المغرب، نقدر نعاودو انا وكانتي. donc حيت vraiment الا كان شعركم طويل وبغيتو ترجعوه bouclé غتسناو واحد اعوام. دابا راه عامين باش درت بروتين، وباقي عندي لتحت فيه بروتين، والنص ديالو يلا بدا كينوض bouclé. donc الا بغيت شعري bouclé خصني نقطع هادشي كامل، which I don't wanna do، bien sûr شعري طويل، I don't wanna cut it. المهم وكنديرو عند فدوى bien sûr Black Diamond، ما كنديرش شي بروتين واحد اخر. Black Diamond صراحة is the best. و by the way، الا كنتو كتفكروا ديروا Black Diamond في المغرب، راه اختي كاينه في قنيطره وكديبلاسي عندكم، يعني الا كنتو في مدينة اخرى، رباط، كازا، مراكش، وحتى في اسطنبول كتمشي مرة مرة وكدير تما بروتين. so اذا كنتو intéressés نخليكم انستغرام ديالها هنايا. مثلا بغيتو ديروا بروتين، بغيتو ديروا الضفار، everything، ديروا نتوما Black Diamond. راه جابت Black Diamond حتى ال gold، which I wanna try. مع الاسف هاد الساعة ما غاداش المغرب، تنمشي المغرب ان شاء الله ونعاودو، ولا كانت هي في تركيا ديك الوقيته فاش نمشي لتركيا نقدر نعاودو. عاوتاني سولتني واحد البنت على mindset ديالك، personal growth، هذا الموضوع ديال الثقة في النفس، كيفاش ما تسوقيش البشر. خصني ندير لكم شي فيديو مفصل عليه، حيت انا كنت اكثر وحده كتسوق البنادم، اكثر وحده كتحشم. يعني الا قال لي شي حد شي كلمة على راسي، عيبني في شي حاجة ولا داك، تبقى تطلع وتهبط فيا، كنتعصب، كيطلع لي الدم. après مبقيتش مسوقه، like I don't care who are you. علاش نخليك انت تعطي راي ديالك على راسي وبقى فيا الحال؟ شكون انت؟ surtout الا كان شي واحد هكا populaire، cool، ولا عيب ولا شي حاجه، حيت راكم عارفين كانوا معنا mean girls بزاف، soit في اعدادي، soit في ال lycée، soit في université، كاينين ديما mean girls اللي كتسمعهم تيقولوا عجبهم راسهم وتيقولوا شي حاجة على الناس، تيعطيو الراي ديالهم في الناس. كانوا عندي بزاف des expériences، زعما ما غاديش نقدر نقول لكم oh كنتوحش الايام ديال ال université وال high school، نبغي نرجع دوك الايام. No. كانت عندي واحد ال personnalité ماشي strong بحال دابا. نقدر نقول لكم باللي حيت كنت بوحدي ومشيت لدولة بوحدي برا، تقاتلت باش لقيت خدمة بوحدي وداكشي كامل، قدر هذه عطاتني واحد ال boost ديال confidence. وحتى اليوتيوب حتى هو كان عطاني هكا boost confidence. تعلمت كيفاش نهضر هكا في كاميرا، ما نتسوقش ال comments ديال الناس هكا، ولا كان I grew thick skin، حيت كيجيوك بزاف ال comments négatives هكا في الانترنت، بزاف الناس كيعيبوك اولا الناس ديما عندهم شي حاجة يقولوها عليك، soit ال lifestyle ديالك، soit وجهك، soit فورمتك، soit شعرك، soit ماكياجك، soit ستيلك، soit هضرتك، اي حاجة كيعطيو فيها les comments. ضروري الناس كيعطيوك شي هكا الراي ديالهم اللي ما سولتيش عليهم. ما تتقول لي حتى شي حاجه، ما تيجي تقول لي كي جاتك شعري ولا هذا، كيجي هو يقول لك من راسو: ايه ما شعرك داير هكا، ما شعرك خفاف، ما شعرك ما ديريش ليه dégradé، علاش شعرك ما تبغيش، ما جاكش هذا اللون زوين، شعرك مشعكك، شعرك منفوخ، اغلاضيتي، ضعفيتي، صندحتك كبيره، فمك كبير، عندك les cernes، عندك les rides. زعما يعطيو الراي ديالهم في الناس الاخرين بزاف، surtout واحد النوع كيسحب لهم راسهم، they feel entitled. شكون انت انك تحس براسك عندك الحق انك تعطي الراي ديالك في شي واحد؟ واش انت perfect؟ كاين حتى شي واحد اصلا perfect؟ يعني مثلا تقدر انت سنطحتك ما كبيراش وجيت تقول شي واحد عندك سنطيحه كبيره. واش شتي راسك في المرايه؟ شتي بلي ما عندك حتى شي عيب في وجهك؟ قدر انت نيفك كبير ولا فمك. شلاقمك صغيورين. I don't know، ما عرفتش، انا ما تنفهمش هاد الناس اللي تيبقاو يعطيو الراي ديالهم في الناس الاخرين. المهم انا خصني ندير لكم شي فيديو مفصل على هذا الموضوع، حيت قولوا لي في ال commentaire واش تبغيو نهضر لكم هكا على موضوع كيفاش تبقاوش تسوقوا الناس، ال mindset switch اللي خصكم ديروا في راسكم باش ما تبقاوش تحشموا من الناس وما تعطيوهمش اكثر من قيمتهم. ما تهضرش على الناس الزوينين الظريفين اللي تيهضروا معاك واللي تيسيبورتيوك واللي تلقاهم ديما في جنبك او كيديروا effort باش يكونوا في حياتك. هادو الناس bien sûr على الراس والعين، ماشي كنهضرش عليهم، ماشي ما كنهضرش على هاد الناس، كنهضر على الناس اللي في l'entourage ديالك واللي تيعجبهم يعطيو الراي ديالهم عليك، هادو هما اللي كنهضر عليهم. So I need to do a video like this. الا كنتو باقيين شي بنات صغارين تيتفرجوا فيا، مثلا يلاه بادين university او لا high school او لا بادين حياتكم professionnelle، تقدروا تلاقاو مع شي ناس اللي اش غنقول لكم عندهم جوجوه. مثلا كاين بعض الناس اللي كيجيو يديروا مثلا تيضحك معاك، هو تيحشيك في الهضرة، تجي تقول لك كتهلاي في راسك بزاف، تديري ماكياج بزاف في الخدمه، واش جاي العرس؟ انا ما كنقدرش ندير بحال هكا، كنفيق في الصباح تندير غير l'écran تنجي الخدمه. كتدوزي وقت بزاف قدام المراية باينه. زعما انا I don't need to do this much، يعني you're trying too hard. المهم بحال الانواع ال comments عندي بزاف ما يتقال على هذا الموضوع. قولوا لي commentaire واش تبغي ندير لكم هكا شي girls talk، نهضروا على هذا النوع ديال الناس، على ال comments كيفاش ترياجيو ليهم، كيفاش ما تخليهمش ياثروا فيكم، كيفاش هكا تولي عندكم more confidence تواجهوا الناس، تواجهوا الحياه. I have so much to say on this subject. حسوا بيا بحال اختكم الكبيرة اللي تعطيكم نصائح في الحياه. لو شي مواضيع اخرين بحال مثلا products you will buy again versus you will never buy، هادو تما ندير لكم موضوع عليهم بوحدو، فيديو بوحدو ديال soit ماكياج، soit les produits skin care، soit self care. ندير لكم هكا شي reviews على les produits اللي جربتهم، شنو نعاود نشري وشنو ما نعاودش نشري. مثلا نقدر ندير لكم هكا شي مرة makeup expensive product versus cheap product. نديرو مثلا full face Essence، حيت Essence vraiment عندهم des produits زوينين وهنا vraiment رخيصه، gloss ب euro، l'anti-cernes اللي دايرة ب2 اورو، very cheap و very good quality. نقدر ندير لكم هكا شي نهار full face makeup ب Essence، ب Catrice، بهاد les marques اللي رخاصين، ونقارنوهم مع مثلا les marques شوية غاليين عليهم. ما غاديش نقول لكم انا luxury makeup حيت ما كنشريش، it's too expensive. الا شريت غنشري عكر، ما غاديش نشري full face makeup Dior ولا شي حاجه، ما غاديش نمشي نخسر زبال الفلوس على ديور ولا هذا، نمشي ندير صافي راه احسن ليا. نقدر نقارنهم مثلا مع full face makeup Maybelline، L'Oréal، هكا des marques اللي شوية زايدين. نقدر نديرو هكا شي فيديو هكا نكومبيريو cheap versus expensive makeup. قولوا لي واش تكونوا interested لهذا الموضوع، شي مواضيع هكا girls talk only، اللي مواضيع ديال البنات هكا. قولوا لي في les commentaires شنو تبغيو شي موضوع هكا نهضروا عليه، les relations مثلا، high school، ديك popular culture، البنات اللي كيكون عاجبهم راسهم في high school. نعاود لكم هكا شي story times على l'expérience ديالي، soit في اعدادي soit في ال lycée. كانوا some really mean girls اللي كيديروا some really mean comments، اثروا فيا في ديك الوقيته، ولكن موراها I was like these girls are weird، they're sad، ما مالهم. المهم خليو لي في les commentaires مواضيع هكا girls talk kinda اللي تبغيو نهضر عليهم ونهضروا فيهم ensemble، big sister advice. اوه نبداو شي série في يوتيوب سميتها big sister advice، حيت انا دابا ابله ديالكم، حسبوني ابله ديالكم، حيت شحال غنكمل 30 عام، تقدروا تعتبروني your big sister. So let's start a series on YouTube سميتها big sister advice، وخليو ليا التساؤلات ديالكم ولا المواضيع اللي نبغيو نهضروا فيهم في هذه السلسله. كل سيمانه ولا كل 2 سيمانه ندير لكم موضوع نهضروا فيه. It's a nice idea. شكرا على ال idea. How do you learn Deutsch؟ بنات I'm sorry to disappoint، ولكن هذه المرة I'm doing the same mistake اللي درت فاش كنت في تركيا. العام الاول ديالي ما تعلمت حتى شي كلمه، بحال هكا. انا دابا هنايا تعلمت غير داك A1 باش ناخذ الفيزا باش نجي لهنا وحابسه. خاصني vraiment نبدا نقرا، خاصني نقلب على شي cours. It's doable by the way، it's doable، completely doable انك تقرا اللغة راسك في الدار، حيت A1 ما درتش centre، قريتها راسي، des vidéos YouTube. By the way راه جبت 100% في A1، باش نقول لكم ال certificat ديال A1 باش نجي لهنايا، A1 جبت فيه 100%. Tricks اللي درت هو انني كل نهار قبل نبدا خدمة مع 6 الصباح كتنفيق تنحل يوتيوب، كنكتب exam examples او لا practice ديال exam ديال الالمانيه. المهم ما عقلتش كنت في recherche، ولكن المهم كاينين des chaînes هكا اللي كيوجدوك الامتحان. So كنت كنخدم بزاف les exemples، كنت كنوجد بزاف مثلا شنو غيسولو speaking، مثلا شنو كيسولو في les questions، كنوجد هكا بزاف ال alternatives ديال les réponses اللي نقدر نجاوب، او لا هكا template مثلا، حيت كيعطوك card فيها شي تصويره ديال شي item وكيقول لك. دير بها جملة ولا سول بها سؤال. المهم انا تفرجت بزاف ديال speaking وتنشوف كيفاش كيجاوبوا، ودرت واحد ال templates، مثلا ها جات فيا هاد الكلمة شنو نقدر نسول، جات فيا شي حاجة في هذا ال sujet شنو نقدر نسول. كيعطوك soit كاينه deux parties، كاينه partie كيعطوك كلمه، partie كيعطوك تصويره. donc وجد des questions، شنو نقدر نسول، شنو نقدر نجاوب في هاد les situations. وجدت مثلا تيقولوا لك عاوتاني spell your name او لا say your house number ولا phone number، donc تما عقلت كيفاش نقولهم. donc وجدت انني غادا ندوز الامتحان. كل نهار كنت كنحل هكا exam examples كنوجدهم في يوتيوب، speaking، hearing، writing، هادشي كامل وجدته باش هكا نلقى راسي موجده الامتحان. وجدت فيه 100%. تصدمت، كنت كنقول لا انا قفرت بحال واش نجيب شي نقطة مزيان، كنلقى راسي جايبه 100%. تصدمت راسي. غير وجدوا ليه بحال هكا، like اي exam ديال اي langue خصكم تشوفوا ال template ديال الامتحان. بالنسبة للبنات اللي كيوجدوا شي امتحان ديال شي langue، هذا هو الطريقة ديال توجد الامتحان ديال la langue، خصكم هكا تخدموا على ال templates. اما باش نقول لكم تنعرف نهضر بها داكشي، like I know، كنعرف الجمل، كنعرف شنو نقول، ولكن لساني كيتعقد فاش كنبغي نهضر مع شي واحد كنهضر معاه بالاشارة حيت ما كنقدرش نخرج الكلمه. المهم باقا ما ولفتش اللغة ولا كتجيني التركية في راسي، فعوض ما نفكر بالالمانيه كتجيني التركيه، ما عرفتش علاش. مازال دماغي programmé راسو انني عايشه في دولة خارج المغرب اللي هي تركيا. It's weird. خصني نتموتيفا، موتيفيوني ونتموتيفاو ensemble، نقراو la langue في الدار. غندير واحد ال plan ان شاء الله، كنشهدكم عليا باش نبداو نقراو la langue ساعتين في السيمانه. نبداو بساعتين في السيمانه، let's see how it goes. ساعتين في السيمانه، مثلا نهار الحد غتفيق الصباح، صايب قهوتك، تفطر وتجلس تخدم واحد الساعتين. هادشي اللي واقيلا غنبدا ندير، ولا نمشي لها مور الغدا. عيب انك توافق بزاف الحوايج، مثلا الخدمه، هادشي ديال يوتيوب، content ديال انستغرام، داكشي المونتاج، التصوير، داكشي كياخذ الوقت بزاف. En plus de ça كنحاول نمشي la salle، en plus de ça خصني نطيب من ميتكال، خصني نجمع الدار، خصني نخدم، like it's too much. خصني ضروري خصني ندير واحد ال plan schedule، نقولها كل وقيته شنو خصني ندير فيها في النهار باش ننظم راسي، ها معاش نحبس الخدمه، ها معاش نجمع الدار. المهم خصني نلقى واحد النظام. المهم جامي some other subjects على العناية بالشعر، شي مرة ندير لكم هكا فيديو مفصل من الاول، من هكا hair care، شنو كندير قبل من الدوش، باش كنغسل شعري، الماسك اللي كندير في الدوش، شنو كندير مورا الدوش، heat protectant، كيفاش كنستايلي شعري. نقدر ندير لكم هكا شي فيديو مفصل على العناية بالشعر. قولوا لي في commentaire واش interested انا ندير لكم هذا الفيديو، حتى من les vitamines اللي كناخذ مرة مره، هادشي كامل قولوا لي في commentaire واش تكونوا interested. انا كنتهلا في شعري بزاف، ما نكذبش عليكم نقول لكم شعري داير بحال هكا كندير ليه والو، no، كندير بزاف الحوايج. ضروري قبل ما نغسل شعري ضروري شي ماسك وشي زيت بعدا، هذه ما يحيدها شي طبيب. عاد مورا الدوش، في الدوش like I choose my products with care، داكشي كامل. وانا عندي واحد المشكل اللي نقدر نشاركو معكم، هو انني عندي واحد مشكل سميتو الثعلبه، so مرة مرة كنقرع في شعري. داكشي علاش I'm obsessed with hair care، حيت عندي هذا المشكل اللي عاوص. اوني des questions هكا على درنا مواضيع التنميه الذاتيه، حب الذات وداكشي كامل. قلت لكم غندير لكم فيديو على هذا الموضوع حيت vraiment I'm interested، I would be interested اني نسمع هاد الهضره. كون كنت رجعت فاش كنت عندي 18 عام غادي نبغي شي حد يقول لي هاد الهضره، حيت الا رجعتو فيديوهاتي القدام، like vlogs ديالي في 2016 وداك الشيء، غتشوفوا باللي حتى طريقه الهضرة ديالي I was like shy وكنهضر وحشمانه وخايفة وما نعرف، like I was giving this vibe. رجعت كنتفرج فيديو القدام ديالي، I was like اوه واش هذه انا؟ كيفاش وليت كنهضر بهاد الطريقه؟ No, you can tell when someone is confident and when someone is هكا حشمان وخايف و like خايف من شنو يقولوا عليه الناس و I don't know، maybe حيت كنت يلاه بديت يوتيوب، ولكن انا اصلا كان عندي ديك personnalité. كانوا كيقولوها ليا، كانت كتقول لي حتى les profs وداكشي، كيقولوا لي انت عندك واحد النقص في الشخصية ديالك، شخصية ضعيفه. Okay، صراحة تبدلت بزاف، ما غاديش زعما ما عمري كنت كنتخيل راسي بلي ما نبقاش نحشم بحال هكا. Like I'm still reserved، I'm still ما نقدرش نمشي مثلا ندير الخطوة الاولى نهضر مع الناس في الزنقة وداك الشيء. ما بقاش في ديك الحشمة ديال كنخاف من الناس ولا عندك شي يقولوا عليا ولا no. علاش؟ شكون انت باش تقول عليا شي حاجه؟ I'm so excited دابا نهضر على هذاك الموضوع. صافي ندير لكم. حسيت براسي هضرت بزاف، ما عرفتش شحال هضرت في هذا الفيديو، ما عرفتش شحال يجي فيها، ولكن حسيت براسي هضرت بزاف وجاوبت على بزاف التساؤلات. Bien sûr ما جاوبتش على كلشي، حيت كل مرة كنحط لكم في انستغرام ديروا لي Q&A وكنسى ما نصور حتى شي حاجه، كنخلي دوك questions مساكن كيتنساو. هضرت بزاف اليوم وباقي عندي تساؤلات اخرين، نقدر ندير لكم الجزء الثاني اذا بغيتو ندير لكم الجزء الثاني نهضروا هكا. خليو ليا التساؤلات ديالكم في les commentaires، bien sûr خليو ليا مواضيع اللي تبغيو نهضر عليهم في commentaire. وكي جاتكم هاد الفكرة ديال big sister advice، كل حلقة من هاد la série نهضروا فيها على شي موضوع. كيعجبني هكا صراحة نهضر معكم. So let me know in the comments، ونهضروا في les commentaires، ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساوش تمشيو تفرجوا فيديوهاتي الاخرين، غادي نخلي لكم في الاخر الفيديو باش تمشيو تفرجوا فلوغات او لا makeup videos او لا fashion videos اللي بغيتو. وما تنساوش تخليو like عافاكم، الا تفرجتوا شي حاجة ديروا like وديروا comments، واخا تكتبوا اي حاجه، كتبوا لي شي commentaire، شي ايموجي، قولوا hi، like، خليو غير شي commentaire باش هكا نحفزوا هذا l'algorithme ديال اليوتيوب، راه ولا تيدير معايا القوالب. غادي نسالي معكم هذا الفيديو، غادي نقول لكم نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، وتهلاو ليا في راسكم. Bisous، bye.